اسمعي يا بنت الكلمتين دول وحطهم حلقه في ودنك. سندك الحقيقي بعد ربنا في الدنيا دراعك ورجلك. الغساله اللي انت حاطه لها كفر عشان تحافظي عليها ومحنتفاها ومسنتفاها وعامله لها قاعده عشان تحافظي عليها من الميه، لها قطع غيار. لو باظت ولو ملاش هتجيبي غيرها. انت صحتك لو راحت هتجيبي غيرها منين؟ مالكش قطع غيار. التلاجه اللي انت بتخافي عليها من الفتح والقفل لها قطع غيار. انت لو بتخافي على نفسك ربع خوفك على التلاجه كان زمان صحتك اكتر من كده. الركنه والانتريه والسجاد اللي عامله لهم كفر وجايبه لهم واقي سجاد وحافظات، بتخافي عليهم اكتر ما بتخافي على نفسك وعلى صحتك وعلى نفسيتك، مع انك انت مالكش قطع غيار وهم ليهم. خافي على صحتك نص خوفك على بيتك وعلى اجهزتك. انت مالكش قطع غيار. اسمعي، اللي هيروح مش راجع. سندك هو دراعك ورجلك اللي شايلاكي. جوزك عايزك عافيه، اخوك رقم واحد عنده مراته وعياله حقه. هي دي سنه الحياه، هي الدنيا كده مش هنغلطه. جوزك لو عجزتي حتى لو ما رمكيش هيزهق ويمل من خدمتك. سندك هو صحتك، ايدك ورجلك. الراجل في بيته ما بيعرفش يعمل كوبايه الشاي لو هو وزير بره. وابوك وامك مجرد ما اتجوزتي بقيتي مسؤوله من جوزك. بتروحي ضيفه واختك ملبوخه زي ما انت ملبوخه. واخوك هيستولى مراته وعياله. انت عارفه وفاهمه الكلام ده كويس. عارفه وفاهمه. سندك ايدك ورجلك، حافظه عليهم. يوم ما يروحوا بقيت عظم في جف. ووجودك زي عدمه. مش هتلاقي اللي يخدمك، واللي هيخدمك هيزهق ويمل منك. صحتك ثم صحتك ثم صحتك وانت حره. ما تجيش على العيال ولا على ابو العيال ولا على البيت ولا على اهلك ولا اهل جوزك ولا جيرانك ولا اصحابك. بس تعالي على صحتك، وبكره تتفرجي على الايام وهي بتلف وانت قاعده مش لاقيه اللي يناولك كوبايه الميه.